قناه عشان برضه تبقى عارفين، يعني الناس اللي بتقول ان شفيق ديمقراطي وبتاع عامل ضغوط على القناه رهيبه جدا عشان احنا ما نطلعش احنا الاثنين. واحنا المفروض كنا هنطلع بعد برنامج شفيق، يعني كان شفيق هيخلص البرنامج بتاعه المعلوم الماجد وانا هطلع بعد كده نعقب على الكلام. والقناه رفضت هذا الضغط وقالت لا انا ما ينفعش. فقالوا طيب خليهم يعقبوا وبس ما يعقبوش على فيديو شفيق، ودي برضه حاجه عجيبه جدا وانا مش فاهمها لغايه دلوقتي. يعني هم اشترطوا ان هم عشان نطلع نعقب يبقى في الكلام بتاع شفيق نعقب عليه، انما ما نشوفش صوره شفيق ونعقب عليها. وطبعا ده شيء عجيب جدا بس انا وافقت عليه، قلت لهم ما حدث هو تدخل الهي في تقديري. لان مدير المحطه الاستاذ البير شفيق، اسمه شفيق برضه بس هو البير شفيق مش تبع احمد شفيق طبعا. فقابل شفيق في الممر، قابل الفريق شفيق وقال له يعني انا مش فاهم المفروض ان انت ديمقراطي؟ قال له انا ديمقراطي. قال له طيب المفروض ان انت تحاورهم. فقال له طيب فوافق فعلا ان احنا نروح. الاستاذ نجيب كان يعرفني وانا عرفته كويس، وانا قلت قبل ما الحوار لطيفا لا يوجد مناسبه لان اكون لطيفا في واقع الامر، يعني ولو كنت لطيفا وانا استطيع ومن يعرفني يعلم ان انا يعني شخص بحاول بقدر الامكان اكون لطيف مع الناس. بس في اللحظه دي لو كنت لطيف كنت لا اسامح نفسي، لان انا اجلس مع شخص تسبب في مآسي لالاف الاسر المصريه. ما اقدرش ابقى لطيف معاه، ما اقدرش ابقى ظريف، ما اقدرش يبقى فيه بنزين وشوكولاته بني. فانا رحت وانا متحمل مسؤوليه وعملتها كما رايت من واجبي منها. طيب هو الحقيقة في اسئلة كتير موجودة ومش عارف اذا كان هيبقى ليها علاقة بحضرتك ولا لا، لان معظمها اسئلة ايه اللي حصل لزكريا عزمي وكأن يعني طيب في سؤال كمان بيقولك احداث الفتنة اللي موجودة النهاردة وموقفك من منظمات اقباط المهجر اللي كلنا عارفين كويس قوي استعانتها بامريكا واسرائيل وتأثيرها في المجتمع بتاعنا، وموقفك من اللي واقفين عند ماسبيرو في الوقت اللي احنا حالا فيه. ده سؤال، وكنا عايزين نسمع موقفك من التطبيع بالمرة مع اسرائيل. مايك معك اتفضل. موقف التطبيع مع اسرائيل اظن برضه يعني ارجو يعني اي حد كده ما ياخدش على الويب سايت ويشوف انا كتب عني ايه لما رفضت ان اعمالي تترجم في اسرائيل. وده موقف ثابت لن اغيره، وموقف طبعا لما ناخده واحنا قاعدين في مصر سهل، انما لما تاخده في الغرب وتتحمل كل الهجوم الدول الشماليه عليك، اعتقد ان هو موقف على الاقل يدل على ان هو موقف انت مقتنع بيه. فانا ضد التطبيع تماما وضد اعمال ضد ان اعمالي تترجم في اسرائيل. ويعني اي حد يستطيع ان هو يعرف الملف ده يقراه، لانه ملف كبير جدا بدأ من على اسرائيل في فرنسا وردتها برضه قصه طويله. دي نمره واحد. نمره اثنين اثبات الموضوع برضه يا جماعه لا نتسرع في ان احنا يعني نسيب السؤال اللي انا معترض عليها انه علاقتهم معروفه باسرائيل. ده الحقيقه وانا يعني اعتقد ان في ناس كثيره منكم خارج او هم قاعدين في الغرب وبالتالي طلبوا على الاقل تعليم افضل من اللي قاعد في مصر. فلا يصح ان احنا نبادر في اتهام الناس في وطنيتها بهذه السهوله. في بعض الناس فعلا بتتعامل مع اسرائيل، بس في ناس كثيره جدا من اطراف المهجر لا تتعامل مع اسرائيل. وبالتالي ما ينفعش ان احنا نعمم لما نتعامل مع اسرائيل خيانه، وبالتالي انت كده بتتهم الناس بالخيانه بمنتهى السهوله. ثانيا من برضه سأل هذا السؤال لم يقرأ اي شيء من مقالاتي اطلاقا، موجوده في 3 كتب صدر عن باب الشروق، وموقفي واضح جدا في القضيه القبطيه وانا كتبت عنها كتير جدا ان انا ضد طرح المطالب القبطيه بمعزل عن المطالب المصريه، وارى ان ده هيؤدي بنا الى مشكله طائفيه كبرى. الاقباط لديهم حقوق
مهضومة بلا جدال. الإنسان المصري عموما حقوقه مهضومة، ولكن الأقليات سواء كانت أقباط أو مرأة أو كده دول بياخدوا دول بحقوقهم مهضومة أكتر من الإنسان المصري. يعني زي ما بيقول الإنسان المصري الاستبداد أو نظام مبارك كان بيضطهدوا مرة بس، القبطي في تقديري في أوقات كثيرة بيضطهد مرتين، ولكن الحل ليس في مطالب فئوية. ده مهم جدا. يعني اعتذرت عن عدم حضور مؤتمرات الأوقات اللي في المنجر باعتذار مسبب، وقلت لهم ان انتوا تيجوا هنا وتناضلوا معانا وتعملوا مظاهرات وتتضربوا عشان النظام يتغير، ولما تحصل ديمقراطيه في مصر هتتحل مشاكل الاباء المسلمين والاباء جميعا. اما محاوله ان انا اطالب بمطالب الاباء بس بغض النظر عن المسؤولين، فانا كتبت فيها كتير جدا، وارجو صاحب هذا السؤال ان يعود الى اعمالي 3 كتب مقالات طالعه عن باقي الشروط. رأيي في اللي حصل ده ان ده مخطط عملية مباحث امن الدولة بفلوس الحزب الوطني من اجل خطورة مباحث امن الدولة التي يعني طبعا انا مش هطالب الجيش لان الجيش مش معانا في الرول، انما يعني انا ارى ان لابد من القبض على كل ضباط امن الدولة، لان ضباط امن الدولة عندهم كل ما يلزم من اجل احراق مصر من اقصاها الى اقصاها.